بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها والسماء بنيناها والسماء بنيناها والسماء بنيناها بأيد وإنا بعيد وعنا بأيد وإنا بعيد وعنا لموسعون لموسعون والأرض فرشناها والأرض فرشناها فنعم الماهدون فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون